قرب عليا وخد 3 4 حاجات، خد قلبي مني خد عقلي بالساعات، وانا ما افتكرتش في كده مهما كان، دي حكاية تتعمل مسلسلات، احساس كده قالوا بيعمل معجزات، خلاني اجمع واسمع معلومات، ده قمر يجنن وعامل لي قلبان، وده اللي من زمان نفسي ابقى جنبه، واللي هتقلب مسكون عشان نفسي ابقى جنبه، واللي راضي راضي اموت كمان بس ابقى جنبه، يعني اديله عمري طيب من باب الاحتياط، وده اللي من زمان نفسي ابقى جنبه، واللي هتقلب مسكون عشان نفسي ابقى جنبه، واللي راضي راضي اموت كمان بس ابقى جنبه، ما تقولوا له خدها من قصرها من سكات من سكات. مين يعمل كده إلا ناس قليلين، كأنه جنبي وحبيبي من سنين، وده مش طبيعي ده سحر ولا ايه، وانا كنت عادي لسه من يومين، ما بقتش بحلم وخلاص ما بقاش خيال، حبيته طبعا مش محتاجة سؤال، وان انا اسيبه مفيش فيها احتمال، ما هو ده اللي من زمان نفسي ابقى جنبه، واللي هتقلب مسكون عشان نفسي ابقى جنبه، واللي راضي راضي اموت كمان بس ابقى جنبه، يعني اديله عمري طيب من باب الاحتياط، وده اللي